ألف، باء، تاء، هذه أسماء الحروف العربية. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي، سين، شين، صاد. اكو ناس تشتبه بين السين والصاد. سين، صاد، ضاد، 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 طاء، ظاء، ضاد، ضاء. فرق بين ذني. عين، غين، فاء، قاف، غين، قاف. فرق بين هذا وبين هذا، هواي يشتبهون. مكان الغين يقولون قاف، ومكان القاف يقولون غين. غين، قاف، كاف، لام، ميم، شنو هاي طلعت؟ نون، هاء، واو، ياء. هذه لا وهذه همزه، هاي طلعت لنا صفر.